السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا متابعين ومتابعاتي الغالين في ذا الفيديو جديد اللي نشترك معكم فيه وصفة فعالة في هذا البرد هذا. نبدأ الفيديو كالعادة. الحمد لله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إذن على بركة الله له نشترك معكم وصفة كيف قلت لكم البرد، بما أن احنا في زمن البرد فكنتعرضوا لبزاف ديال الفيروسات والرواح والأمراض اللي كتنتج على الفيروسات اللي كتكون في هذا البرد هذا. اذا هذه الوصفه هذه فهي ما شاء الله وصفه رائعه من عند الوالده ديالي الله يطول لي عمرها، فمعتمده عندها في هذا البرد هذا كديرها، وقلت له نشتركها معكم تحضروها وتخلوها على جنب تستعملوها. كان وليداتكم مرض، كان حتى الكبار، الناس الكبار يعني كبار في العمر والله صغار، مهم هذه الوصفة يستعملوها جميع الفئات العمرية، فقط بمقادير مختلفة وبطريقة مولي مختلفة عن الطريقة المعتادة. لاهن ندوز المكونات هذه الوصفة هذه على بركة الله. هنا عندي هنا القليل من النجيمات، هذو كيقولوا لهم نجيمات او لا نجمة اليانسون. هذه هي نجمة اليانسون، كمية. مهم غتحضروا الكمية على حساب نتوما شحال بغيتوها تبقى لكم، الكمية اللي بغيتو يعني. راه هاد الوصفه هادي غنحضروها، غنتعود بودره ونخلوها على جنب باش نستعملوها في ما مرض لينا حد في الدار نستعملوها. يعني الكميه كل واحد يعني وتخمينه كل واحد عدد الافراد اللي مكون الاسره والله المده اللي بغاها تبقى عنده. عندي هنا واحد الكميه تقريبا ديال القرنفل، تقريبا واحد الملعقه كبيره مليئه بالقرنفل، وهنا 2 معالق ديال هاد اليانسون او هاد النجيمات هادو. عندي هنا تقريبا 2 عودان ونصف ديال القرفه، وعندي هنا الزعتر. هادو هما النواشف اللي غادي نطحنهم وغيبقاو عندي دائما في سموع على جنب باش نستعملهم الا كان حد مريض بالرواح ولا بما يسمى الغم، ولا يعني الامراض اللي كتكون ناتجه على الفيروسات اللي كتكون في هاد الفصل هذا اللي هو فصل الشتاء. يعني الفيروسات ككل، فاهمين؟ يعني فيروسات بلا ما نذكر لي ديتاي. المهم الفيروسات ككل فهاد الوصفه رائعه لهم، فقط تتبع يوميا صباحا ومساء وغتجيب نتيجه ما شاء الله. ندوز اول حاجه اللي نعدلها هي اللي نطحن هاد المكونات كامل في سميتو في لا ماشين ديالها حتى تولي لي بودره ونرجع لكم. اذا بعد ما طحنت هاد المكونات الربعه هنا خلطتهم القرنفل ونجمات اليانسون، خلطتهم وزوكرني والقرفه. اكيد راه ما طحنتهم اللي نقيتهم، يعني ما تكون فيهم شي حجره ولا تكون فيهم شي شوائب، نقيتهم مزيان. بعد ما طحنتهم لهين نحطهم في اناء اللي غنحتفظ به يعود يغطى. بطبيعه الحال غادي نخلط جيدا. وندوزو طريقه التناول ديالهم ولا طريقه التحضير ديال هاد الاعشاب هذه اولا هاد الوصفه هذه. وباش نتناولوا هاد الوصفه غادي نحتاج 3 الليمونات. المهم بالنسبه للكميه ديال الليمون ولا شي على حساب شحال نتوما ولا الوصفه من شحال من حد غيتناول هاد الوصفه هذه. عندي هنا 3 الليمونات، غنحتاج 3 الليمونات
وحامضه واحده. بالنسبه للناس اللي عندهم داك الشجر اللي كيكون في المدينه، كيكون ديال الشجره ديال الليمون، كتكون فيها الليمون، ما عرفتش سمي، كيقولوا له الزنبوح. الا توفر عندكم هذاك الزنبوح فهو افضل، فهو ما شاء الله عنده واحد الفاعليه قويه. الا توفر الزنبوح فهو افضل. ما انا ما لقيتوش الصراحه، غنستعمل غير فقط بالبرتقال. عندي 3 دهن البرتقالات وواحد السيترونه واحد الحامضه اللي غنعصرهم ونستعمل العصير ديالهم. من بعد ما نعصر لهم نرجع لكم. المهم ها هو بنات العصير عصرته، دوك 3 الليمونات والحامضه. هذا هو العصير تقريبا ما يكفي 3 الافراد. شنو غنوقع لهم هاد الليمونات؟ غادي نديرهم فوق البوطه حتى يسخن مزيان، ماشي يغلى، غير يلحق لدرجه الغليان ونحيدو. يعني ما يغلاش، ما نخليش يغلى. اون فوا نحس بيه سخن مزيان، قبل ما يغلى يبدا يغلى نحيدو، ما تخلوش يغلى. بعد ما سخن ليا العصير مزيان، او هذا اسمه اللي عصرت من ديال الليمون، سخن مزيان كيف تشوفوا، سخن مزيان. حضرت انا 3 الكؤوس ديال، حضرت 3 الكؤوس اللي غندير فيهم هاد الخلطه هذا او هاد الوصفه هذه. وفي كل كاس غندير ملعقه صغيره من هذا المسحوق هذا اللي حضرت معاكم قبل، ملعقه صغيره في الكاس. بالنسبه لحد يعود يعني يعود من 15 عام للفوق، فملعقه صغيره. الاطفال الصغار من تحت 15 عام يعني ملعقه الا ربع صغيره، ما تعودش عامره بحال هذه، عامره بزاف. واضح؟ وغادي نكب هنا. من بعد ما حضرت هنا بعد ما حضرت يعني خويت العصير على كل الكؤوس، غادي نضيف واحد الرشفه ديال العسل في كل اناء، عسل حر بطبيعه الحال، او في كل كأس بالاحرى، عفوا. وكذلك غادي نضيف القليل من زيت الزيتون الحاره، تقريبا ملعقه من زيت الزيتون. هنا كيف تشوفوا راه ديجا ضفتها، فقط باش يعني تشوفوا يعني المراحل كيف تبعتوا طريقه تحضير هذه الوصفه هذه. زيت الزيتون تكون حاره، والعسل حر بطبيعه الحال. ونخلوهم حتى يبردوا ونتناولوهم صباحا. بحال هاد الكأس هذا الصباح والكأس في الليل. ولا ما يعني ما استطعتوش عليه في 2 مرات في النهار، فيكفي مره واحده في الليل فقط، كافيه ان شاء الله باذن الله، وشافيه ان شاء الله. حركوا جيدا وتخلوا حتى يعود يصبح يعني قادين، يعني ما تلاش سخون، يعني يقدر حد يشربه، يعود دافي ونشرب وتنعسوا وبالشفاء والهنا ان شاء الله. واذا هذه هي كانت وصفتنا اليوم. بالنسبه لهذه تقدروا تحتفظوا بها في مكان جاف، ما ديروهاش في الثلاجه ولا شيء، تقدروا تحتفظوا بها في مكان جاف، غطوها فقط وحطوها تولي يعني الوقت اللي مرض لكم حد من افراد الاسره، هزوه بهذه الطريقه مع الليمون او لا الزنبوح كيف قلت لكم، راه موجود في سمو في الشجر ديال اللي كيكون في الشارع، كينبت مدريك كاع دريك وقته. فهو تبارك الله يعني العناصر ديالو قويه، يعني مركزه بزاف.
افضل من البرتقال اللي فاكهه اللي كنتناولو. الى هنا لحقت نهايه الفيديو. نتمنى منكم اخواتي اخواني اللي كيشوفوا هذا الفيديو بارطاجوا هذا الفيديو على اكبر نطاق، لان في هذا الوقت هذا كتعاني الناس بزاف من هذه الامراض الفيروسيه ديال الشتاء. فهاد الوصفه ما شاء الله افيكاس، وراه ناس كاينين هنا ناس غيشوفوا الفيديو جربوها ولقاو عليها الشفاء ويعني نفعتهم. ونتمنى تعدلوا حتى نتوما تجربوها وتبارطاجوا الفيديو مع الناس اللي كتهتم بهذا الامر هذا. ونبيكم الى اللقاء الى فيديو قادم. مع السلامه.